اعتماد سياسة ثقافية في مرحلة معينة من خلال مبادرة أو أخرى أو بالنسبة لمجالات فنية معينة يجب أن يكون مخططا من خلال مؤشرات أداء واضحة ومن خلال أهداف واضحة. ثم يأتي التقييم. التقييم هناك أنواع، هناك تقييم يرتبط بتقييم الأثر والذي يأتي بعد عدة سنوات من البرنامج، حيث أو ما يعرف ب Impact Evaluation، والذي يأتي على أساس أن نرى تأثير التغيير المنشود الذي كان من خلال التدخل، أو حتى يمكن الرجوع إلى التقييم الدوري لتدخل مشروع ما مبادرة، سواء خلال تنفيذ المشروع أو فيما بعد تنفيذ المشروع مباشرة. التقييم هو أداة وهو علم يحتاج إلى تقنيات وآليات جديدة يكون من خلاله تكريس ما يعرف بالاكونتابيليتي، أو ما يعرف بنجاعة مسؤولية السلطة أو الدولة أمام مواطنينها، وهي نوعية لتكريس الثقة المتبادلة في عملية الحكم. التقييم يتم في بعض الأحيان القول أو الاختلاف مع ما يعرف بالرقابة أو بالتدقيق، ولكنه يأتي في إطار الإجابة عن سؤال: هل كانت هناك نجاعة في التدخل؟ هل حقيقة ما فعلناه هو ما أردناه؟ أو هل أن كان الهدف الذي مرتبط أو التغيير المنشد من خلال التدخل هل توصلنا إليه؟ فهي مجرد استخلاص دروس وعبر لبناء أي تدخلات جديدة، سواء لتطوير ما تم فعله أو لتغييره. إذا بدي أحكي عن أهمية تقييم سياسة ثقافية بالنسبة لإلي كشخص بيشتغل بهذا المجال، لازم أرجع خطوة صغيرة لورا قبل وأقول إنه بعتقد في أهمية أو في حاجة عند المجتمع بشكل عام للمشاركة وللتأثير بصنع القرار، وهذه الحاجة بتزيد كل ما زاد النقص بهالمجال. يعني كل ما بعدت المسافة بين مركز اتخاذ القرار وأفراد المجتمع. بالمجال الثقافي، مجال السياسات الثقافية، نفس الشيء. في حاجة عند كتار من العاملين بمجال الثقافة والفنون للمشاركة أو للتأثير باتخاذ القرار. هلا طبعا مش عم نحكي عن كل الناس اللي بتشتغل بهذا المجال، لأنه أكيد في جزء كبير بيعتبر أنه مناسبته السياسات الثقافية، بيعتبر أنه مصالحه ممثلة، أولوياته محطوطة على الطاولة. فعم نحكي عن الناس اللي بس يتطلعوا على السياسات الثقافية بيقولوا انه في مسافة بين اولوياتنا واهتماماتنا وبين السياسات الثقافية. فاذا اتفقنا انه في هذه الحاجة موجودة، واذا اتفقنا كمان انه التقييم هو فرصة لإعادة النظر او لتطوير او لتحسين السياسة الثقافية، بتصير بالنسبة لإلي باب او فرصة لحتى اطرح انا اولوياتي واطرح مصلحتي على طاولة البحث، وشارك بالتأثير بصنع القرار بما يخص السياسات الثقافية. نحن محتاجون فعلا إلى أولا جانب دراسي استقصائي يستند إلى استبيانات إلى آخره، وجانب حواري تدخل فيه الأطراف الحكومية مع حوار مع الجمهور المستفيدين والمتخصصين والفاعلين. يتم تقييم أي سياسة عمومية أو منها خاصة السياسات الثقافية من خلال الرجوع إلى المخطط المسبق الذي تم عليه إنجاز البرنامج أو النشاط أو التدخل. فهناك آلية، أولا آلية صبر الآراء التي من خلالها يمكن النظر على الفئة ما تم فعله أو ما تم إنجازه مع الفئة المستفيدة. هناك الإحصائيات التي يتم تجميعها على مستوى مثلا مؤشرات المبالغ التي مارستها أو عدد المشاريع التي تم تنفيذها. ثم هناك مؤشرات أخرى يمكن اعتمادها في عملية التقييم، وهي تعتمد على أبعاد ثلاث: efficiency أو ما يعرف النجاعة، effectiveness أو ما يعرف مدى استعمال التدخل للوصول إلى النتيجة، والإيكونومكس أو مدى استعمال الموارد بصفة ناجعة لهذا التدخل. هذه الآليات يمكن بداية اعتمادها في التقييم، ولكن يبقى السؤال المهم هو: هل أن نظرية التغيير التي تم اعتمادها وكذلك الفرضيات التي تم وضعها خلال التدخل هل تم اعتمادها عند إنجاز هذه المشاريع أو تقييمها، وخاصة بالنسبة للسياسة الثقافية؟ نجري دراسات تستقصي مدى
رضا الجمهور عن تلبية حاجاته الثقافية، تلبية أذواقه. هل السلع الثقافية التي توزع عليه هي فعلا سلعا تتماشى مع ذوقه؟ أيضا عن مدى توفير السلع الثقافية في المجتمع، مدى تلبية السياسات الثقافية لتعطش هذه المجتمعات على الانفتاح على ثقافات عالمية أخرى. يمكننا أيضا أن نجري حوارات مفتوحة مع جمهور الفاعلين دائما الثقافيين المتخصصين في المجال لمساءلة المستفيدين عن الثغرات التي خلفتها هذه السياسات الثقافية في تنظيم القطاع مثلا. أولا الجهة المسؤولة عن وضع هذه السياسات الطرف الحكومي، بمعنى الطرف الحكومي، ثم الأطراف المستفيدة من هذه السياسات، الاستفادة المباشرة بمنطق جمهور المبدعين والفاعلين الثقافيين والمنتجين والموزعين للسلع الثقافية. ثم يجب أن نفكر طبعا بالجمهور، المجتمع يجب أن يكون طرفا في هذه المتابعة والتقييم بسن مناهج آليات معينة لقياس أثر النشاط الثقافي عليه. ويمكننا أيضا أن نستند إلى أطراف دولية مثل الخبراء الدوليين المتخصصين في تقييم الأداء. يمكن لهؤلاء أن يشكلوا طرفا حياديا ومستقلا ويضمن نوعا من التوازن بين عادة الآراء المدنية التي تكون عادة متشككة من الأطراف الحكومية والآراء الحكومية التي عادة ما تكون مثمنة لسياساتها. عملية تشريك المجتمع المدني لديه من الفائدة أنه يكرس في عدة مراحل استقلالية التقييم، وثانيا يكرس حتى ثقافة التقييم في عمل المجتمع المدني الذي هو لديه كذلك مسؤولية مع المجتمع. السؤال المطروح هو أهمية تكوين أفراد المجتمع المدني على مقومات التقييم التي تختلف عن مقومات التصرف، تختلف عن مقومات المحاسبة، تختلف عن مقومات المتابعة، وهنا إدراج ما يعرف بثقافة التقييم حتى في عمل المجتمع المدني. آلية التشريك في المجتمع المدني تمتد منذ بداية عملية التقييم، أي في إعداد المخطط عمل التقييم، في إعداد الأهداف المحاور للتقييم، في إعداد طرق التدخل مع الفئات المستهدفة، إلى يمكن أن تصل إلى حتى عملية إدراج التقييم ذاته في على مستوى عمل المجتمع المدني في تفاعل مع مكونات المجتمع ككل. فآلية التشريك يمكن التفكير بالندوات التشاركية في عملية سبر الآراء، في عملية جمع الإحصائيات، في إعداد بيانات جديدة للفئات المستهدفة، هي عملية تشريك فعالية للمجتمع المدني. أول شرط أن تكون الأطراف الحكومية منفتحة على فكرة الحوار والتعاون مع المجتمع المدني. في حالة ما كنا في حالة انغلاق الحكومات على فكرة الحوار، يمكن للمجتمع المدني ومن حق المجتمعات المدنية أن تبادر بمتابعة ومحاسبة وتقييم السياسات المنتهجة، لأن هذا من حقها وليس من حقها فقط وإنما من واجبها. يمكنها أن تقوم بذلك بتنظيم نفسها وتنظيم مثل هذه اللقاءات مع الجمهور المستهدف والجمهور المستفيد من السياسات الثقافية. بالتالي مثل هذه اللقاءات ستصنع نوعا من الضغط على الحكومات لتحسين أدائها. طبعا أنا أو حيالله حدا بيشتغل بمجال الثقافة والفنون بلبنان مثلا بيتمنى أنه هلأ يجي اتصال من وزارة الثقافة تسأله عن رأيه بالسياسات الثقافية أو تدعي للقاء عام لمناقشة السياسات الثقافية. هذا أكيد شيء حلو، بس كمان هذا وهم. احنا بنعرف انه هذا شيء مش رح يصير، لانه بنعرف انه اولويات واهتمام النظام بشكل عام مش كثير بتشبه اولوياتنا ولا بتشبه رغباتنا.
فما بعود أولويتي أفكر بالمطالبة بإشراكي باتخاذ القرار أو بالمشاركة بتقييم السياسة الثقافية. بتصير أولويتي أفكر بكيف في أنا والناس اللي مثلي بنشتغل بهذا المجال وبنعتبر صوتنا غير ممثل بالسياسة الثقافية العامة أو الرسمية المعتمدة مثلا ببلد مثل لبنان. أولويتي أفكر أنا وهالناس إنه كيف فينا نحط أولوياتنا، نفرض أولوياتنا على طاولة البحث. نحن علينا نعمل تقييمنا ونعمل تفكير ودراسة للسياسات الثقافية، وعلينا كمان بذات الوقت نعمل تفكير ودراسة طويلة ومعمقة بآليات عمل تسمح لنا أنه نفرض أولوياتنا على طاولة بحث صاحب القرار بالسياسة الثقافية ببلد مثل لبنان مثلا.